كاع راهم دايرين الجرح باش يعاودوا يولوا مشار صحراء مش خايف حاصل. Très bien réussi, très bien réussi. فيك بارك الله فيك على التوضيح. Donc هناك كيما في القطاع صاحبتي. مشكور، رد بالك على روحك. Affirmatif, affirmatif. Donc يديروا la déviation تاعهم في هذاك le sens باش الناس ما تلتحقش كامل بواد وشايح، شايف. Donc si c'est possible وحده تقدم على la nouvelle bretelle هذيك تاع واد وشايح. نحرق بيه. يديفيوها carrément، يبعثوهم على دار البيضاء parce que la circulation هنا راهي à l'arrêt. واذا يمكن وحده مازال ما بانتش. تتقدم. مازال ما لبناش كاع واش كاين داخل. تاع باش جراح. موحى، confirmer لي وراك كيما دخلت تاع جراح، confirmer لي خو باش نتجه منا directement، avancer direct لعندكم، نعاونكم تما، ما نديكاجيو شوية الغاشي اللي. Négatif, négatif، راني هنايا juste à ton point contrôle تاع واد وشايح. هنايا les autorités انسحبوا apparemment، توجو كامل في l'autre sens parce que. Bon، السلام عليكم l'équipe. Apparemment تحرق un bus داخل ال tunnel هنا تاع وادي شايح. لازم ننتقلوا للجهه. Bien sûr، دوك ما لبناش est-ce que كاين ضحايا ولا ما كاش. Même الحماية مازال ما دخلوش. على كل حال ils ont pénétré، ما قدروش مع هاد la fumée هادية. Donc صافي راحوا يسيو de l'autre sens، يسيو pénétrer. هنا نتمناو ان شاء الله ما يكونوش خاوتنا لداخل هكذا. Donc plus de détails ان شاء الله تابعوا الصفحة ان شاء الله، نوفوكم بالمعلومات هكذا. داخل ولا موركا اليوم قبل ال tunnel، قبل دخلة تاع ال tunnel. Reçu بيتا، reçu خو، راني exactement خروبه كيما les stations. Bien sûr l'autre sens. تاع les taxis راني متجه. اي تمشي الحالة، bien sûr ثقيلة شوية mais راهي تمشي هكذا. نديباسي، نخرج من ال tunnel من الجهة اللي من هيكون. Mais لهنا راهي كارثه، نتمنى ان شاء الله ما يكونوش خاوتنا لداخل هكذا، ما يكونوش des gens bloqués. De dégagement كاع l'équipe باش يكون عندكم l'information. راهو تما في القطاع، راهو تما. دوك ولا خرجوا الحماية ان شاء الله منا. مايك، انا عاود ابروفيتو كان désapprouvé. خاطش même l'équipe ديالنا سياو يبينيتريو لداخل، ما قدروش. راكم تشوفوا la fumée كبيره، ما كاش كيفاش تبينيتري لداخل. شكري تاع الاف. لهنا بلا masque oxygène ويا ربي. السلام عليكم، معكم بوالا. Donc bien reçu, bien reçu l'unité 23. الوحدات اللي راهم à l'écoute، عطونا position تاعكم شكون. Bien sûr كان ال blocage هذا لو juste derrière، c'est bien les curieux، لا الناس تحبس تشوف، mais كيما راكم تشوفوا. اسمعوا l'équipe، هذوك اللي يدخلوا خرجوا دريريات، عاودوا ولاو الدراري اللي يدخلوا هادو. بالك ما لحقاتكش. L'équipe، نعلمكم الوحدات راهم sur place وكاين وحدات هم متقدمين باش يمدوا الدعم لتما. الوضعية الحالية la descente لي حسين، الحالة هانيه. راكم تشوفوا ما كانش كيفاش pénétrer. Dégagé actuellement كيما المستشفى دريد حسين، حاله هانيه و deux sens circule. Bus شعل فيها النار. وحده 11 باش مركزي. هو طرطق كاع، مازال ما بانش. دوك كي يدخلوا الحماية لي إيه، دوك ما على بالناش، دوك تبان خو. Affirmatif, affirmatif. Bon، المعلومة اللي زادت لحقت c'est que ال bus راهو juste مع الدخلة، هاو مع الدخلة باش جراح اتجاه la rocade nord، c'est-à-dire ما راهوش من قريب ال barrage، راهو في الدخلة او بعيد من هنايا. Les autorités، les pompiers ما قدروش يلحقوا له من هاد le sens، دوكا رايحين يتوجهوا من l'autre sens. واصل. جماعة تحياتنا، مجرد راي بركة، désolé جماعة اللي راهي sur place تما يتجهوا للقناة تاع المحطة او ما كاين جماعة ما يكوردوني بيناتهم هما باش يكون تنسيق بيناتهم. Bien sûr la voie هادية تهبط vers la rocade nord راهي complètement fermée la circulation. عندنا l'autre sens راهي يمشي. اللي راهم. برا على ال tunnel confirmer ونا برك دوك parce que ندعو راهي هنا ربي ان شاء كاينه الله ما la charge. يكونوش بك. Est-ce que تقرعيج برك confirmer ونا برك مشكورين. الله يستر. ما لحقتنيش alerte، ما لحقتنيش. تحياتنا l'équipe. Bien sûr كانوا des explosions كبار داخل ال tunnel. شكرا l'équipage. ربي عالم واش كاين داخل. دوك على بالنا بلي كاين bus، mais est-ce que كاين ناس bloqués، est-ce que ما خرجوا كاع، ما عندناش l'information. Donc الوحدة 11، الوحدة 11، confirmer لي راك بالعدد. ولا لا، زيدكم. دوك نسيو نروحو l'autre sens، ان شاء الله فيها خير هكذا. Bien sûr restez branchés معنا pour avoir. كان ناس mal intentionnés، كان عباد يدخلوا بالعاني داخل باش يسرقوا. كيما راكم تشوفوا c'est complètement ما كاش كيفاش تدخل كاع، كاش كيفاش تدخل. باراكودا 76، بغا نعاود لكم وعندكم اليوم اللي كي رايحين حي البدر. ربي يستر. اللهم امين. راهي dégagée، راهي مغلوقه مع رجال الامن تما. اليوم اللي كانوا Bon نروحو نخرجوا من ديالي من هيك. خرجوا وكاينه déviation بين حي البدر الجبل، تما ما يخلوهمش يديباسيو حي البدر. جي mais الحالة راهي chargée. طارق روحوا مليك من الخرجه اللي مليك. مليح ال live ديالي. ورا ال carré خو. الو، contrôler les contrats تاعك فيهم. دوك نروحو l'autre sens l'équipe. ايا مور كيفاش راه؟ مديت لك ماشي هذاك خو. ال carré. مديت لك واحد اخر. ما مديتليش، عطيت لي طويل برك. نعمل décrocher نا من النقطة اللي كنا فيها، كنا متوجهين l'autre sens، معناتها اتجاه باش جراح، اتجاه غزال.